سلام البنات. اليوم حنديرو لي تشيز تاع لا باتاشو يجو خفاف وهشاش وبزاف بنان. حتراطيو هاد الوصفه كما تبعوهاش. دوكا هنا عندي لي زانغريديون الاولى تاع لا باتاشو. عندي كاس تاع ماء مع نص كاس تاع زيت، وعندي المغرف كبيره تاع سكر ونص مغرف كبيره تاع ملح. نخلطو كلش فوق النار حتى اللي يبداو يغليو، ونزيدو لهم كاس تاع فرينه. نكملو نخلطو غير بالفوي، ومن بعد حتى نشكلو على بات هكا تكون ناشفه. عندي هنا 6 حبات بيض، نبدا نزيد بالوحده. هنا كنت نخلط بيدي، ومن بعد فشلت جوزتهم في البيتخان حتى اللي ولات لي هكذا لا بات كيما راكم تشوفوا. دوكا نديرو لو كراك اللي يجي فوق لا باتاشو. هنا عندي 3 مغارف كبار تاع فرينه مع 3 مغارف كبار تاع شوفان ولا فلوكون دافوان، وعندي 2 مغارف كبار تاع الزبده، وعندي 50 غرام تاع شيدر مرابي. هذا يجي فوق لا باتاشو. تحطوه يطيب معاه باش يعطي له واحده قرميشه من الفوق، ويجي بزاف حشيش كراف بنين كراف. ودوكا انا حليت هاد لاباط تاعي فوق بابي كويسون، حطيتها في كونجيلاتور بدون ما نخدم هاد الخبيزات تاع لاباتاشو. ابخي ما خرجتها درت دي سيرسو هكايا على حساب لاباط تاعي. درتها شويه كبيره باش تجيني كامل على لو تور. دوكا نجوزو الحشو لداخل. انا هنا درت بولي هاشي، درت شويه لي زيبيس، شويه فلفل ابيض، شويه قرفاش، شويه راس الحانوت، درت الزيت وموتارد. خلط كلش، زدت لهم الملح بيان سور، خلط كلش وحطيتهم تكودي، خليتهم شويه يعني يشربوا دوك لي زيبيس. هنا شكلت دوائر ومن بعد بلاطيتهم بيان سور وقليتهم. هنا دوكا عندي هاي لك لاباتاشو تاعي، شوفوا من الداخل كيف جاو فارغين. هنا عندي صوص ميزون، درت شويه لا سالاد، شويه طوماط، درت هذوك البولياشي تاعي، ومن بعد درت لهم لو فرomاج من الفوق كي كانوا سخونين باش يدوب هذاك لو فرomاج. هنا استعملت فرomاج تيزي ماركيت بلي هو البنين. من الفوق زدت لا مايونيز، غلقتهم وقدمتهم في طبق التقديم. هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم، كنت قدمتها مع شويه دي فريت ولا صوص. ما تنسوش تخلوا لي جيم وكومنتير. بيزو لي في